أهلا وسهلا بالجميع في قناة Big Idea Motivation. اشتركوا في القناة لتشجيع المحتوى الجيد واكتبوا لنا اقتراحاتكم للمواضيع المقبلة. موضوعنا اليوم حول كيفية تعلم أي لغة تريد بهذه الطرق الفعالة. قبل سنوات كنت ضائعا تماما كما العديد من الناس الذين يرغبون في تعلم اللغات، خاصة اللغة الإنجليزية لغة العلم في الوقت الحالي. كلنا درسنا اللغات في المدارس ولمدة طويلة، لكن مع ذلك العديد من الناس لا يستطيعون الحديث أو القراءة بهذه اللغات. ما السر إذن؟ ألهذه الدرجة اللغات معقدة؟ كيف يمكن أن نتجاوز هذه العقدة التي تلازمنا طيل حياتنا؟ وما هي الأسس العلمية وراء تعلم اللغات؟ هذا ما سنراه في هذا الفيديو. عندما كنت في الجامعة لم أكن أتقن أي لغة، بل كنت دائما أعيش قلقا دائما بطرح السؤال: كيف يمكنني أن أكون باحثا مميزا بدون لغات؟ كيف يمكن تجاوز هذا المشكل الذي بسببه الكثير من الأبواب مقفولة؟ كل هذه الأسئلة دفعتني إلى أخذ المبادرة وكسر هذا الحاجز الذي اكتشفت فيما بعد أنه حاجز نفسي ضعيف يمكن لأي شخص أن يتجاوزه. البداية كانت عندما اتخذت القرار بتعلم اللغة الفرنسية ثم الإنجليزية على حد سواء، وذلك بقراءة مقالات باللغتين من دون فهم أي شيء. في البداية كنت على وشك الاستسلام، لكن في الحقيقة السر الأول الذي اكتشفته هو أنه عندما تقرأ دون أن تفهم أي شيء، هذا هو الامتحان الأول، لأن اللغة تذهب إلى عمق عقلنا الباطني، حيث تتراكم فيه العديد من الكلمات التي نستقيها من المقالات والكتب. لقد اكتشف العلماء في جامعة كاليفورنيا من خلال خارطة دماغ العديد من الأشخاص الذين أجريت عليهم التجارب، وتبين من خلال المسح المناطق التي تستجيب عندما يسمع هؤلاء المشاركين كلمات معينة، وهي نفس المناطق بين جميع المشاركين في التجربة. على سبيل المثال، هناك منطقة صغيرة في التلفيف الجبهي الوسطي تستجيب بشكل جيد لكلمات معينة. وللأبعد من ذلك، اكتشفوا كذلك أن كلمة واحدة يمكن أن تنشط مناطق أخرى من الدماغ، بمعنى أننا عندما نكون في صدد تعلم لغة جديدة فإن مناطق عدة من الدماغ تشتغل من أجل استقبال كلمات جديدة، وبالتالي استيعابها قبل كل شيء. إذن الاعتقاد بأن اللغة منحصرة في منطقة معينة من الدماغ أمر غير صحيح حسب استنتاجات هذه الدراسة. حتى العلماء أنفسهم تفاجأوا عندما علموا أن جميع أنحاء الدماغ تشتغل فيما يخص تعلم لغة معينة. الأدهى من هذا أنهم وصلوا إلى نتيجة مفادها أن هناك مناطق عدة من الدماغ تستقبل كلمات معينة، مما جعلهم يقسمون مناطق الدماغ إلى فئات معينة، بمعنى أن كل منطقة تستقبل فئات معينة من الكلمات، وهي نفسها لدى جل المشاركين. على سبيل المثال، الفئة الخاصة بكلمات الأم، الأب، العائلة إلى غير ذلك من الكلمات الأخرى التي تجتمع في فئة معينة من الدماغ. بعد هذا الدليل العلمي، كيف إذن تعلمت أنا شخصيا اللغة الإنجليزية والفرنسية وجعلت من عقدة لا يمكنني أمر من الماضي؟ كما قلت في البداية، بدأت بقراءة العديد من المقالات حتى وإن لم أكن أفقه شيئا في البداية. لقد أخذ مني ذلك جهدا كثيرا، حيث أحسست في لحظة معينة أنني أضيع وقتي بدون فائدة، لكن مع ذلك كنت ملحاحا. وفي لحظة معينة وأنا أقرأ مقالا باللغة الإنجليزية بدأت أرى النور أخيرا في آخر النفق. بدأت أفهم الكثير من الكلمات والجمل، وكأن دماغي أصبح جاهزا بأن يتعاون معي. لقد نجحت في الامتحان
فكل التراكمات التي راكمتها في لحظة البدايات ها هي اليوم تأتي لتقول لي: لم تكن تضيع وقتك، بل كنا ننتظر الإشارة، وهي إشارة الدماغ. عندما أصبح فهمي جيدا في القراءة والاستماع، انتقلت إلى مرحلة جديدة، وهي إيجاد جماعات معينة لممارسة وتطبيق ما تعلمت. في البداية لم يكن ذلك سهلا، خاصة وأن الجميع يتحدث اللغة العربية فقط بحكم أننا في دول عربية. لكن عندما التقيت بالصدفة مع أستاذ اللغة الإنجليزية وهو كندي، استلهمت منه فكرته العظيمة التي جعلتني أتحدث فيما بعد اللغة الإنجليزية والفرنسية بطلاقة، بالإضافة إلى اللغة الأم العربية والأمازيغية. الفكرة بسيطة، وقالها لي في كلمة واحدة، وهي immersion، وهي حالة من الانغماس الكلي في مجتمع معين، غالبا ما يكون مصحوبا بتركيز شديد من أجل التعلم. ثم قال لي: إن الجميل في الأمر هو أنك لا تحتاج إلى السفر خارج بلادك لكي تحقق ذلك، بل أعطاني استراتيجيات سأشاركها معكم من طبيعة الحال. كما نعلم جميعا، العالم مع الإنترنت أصبح صغيرا، بل كل شخص يمكن أن يخلق عالمه الخاص إذا أراد، وذلك ما فعلته في لحظة معينة من حياتي. حولت حساباتي في الشبكات الاجتماعية، سواء الفيسبوك والإنستغرام وباقي الشبكات الاجتماعية الأخرى، إلى مجال كله باللغة الإنجليزية والفرنسية. اشتركت في عدد لا يحصى من المجموعات باللغتين الفرنسية والإنجليزية، حتى أصبح حسابي مكان لتعلم اللغة دون أن أعي ذلك. ففي كل مرة أدخل إلى حسابي في الفيسبوك على سبيل المثال، أضطر لقراءة أمور عديدة بالإنجليزية والفرنسية، بل تمكنت من خلال هذا في التواصل مع العديد من الأشخاص من جنسيات مختلفة. هناك عدد لا يحصى من المجموعات التي يمكنكم أن تستفيدوا منها إذا أردتم تعلم اللغات، واخرجوا من جماعاتكم ولو للحظات معينة من أجل التعلم. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الموضوع. إذا كانت هناك اقتراحات لمواضيع معينة، لا تنسوا كتابتها في التعليقات، وشاركوا في القناة لتكبروا بالأفكار. وإلى موعد آخر بحول الله.